اللهم صل وسلم على سيدنا محمد خير خلق الله. سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. اليوم رانا عند سعدون لمستلزمات الحرج ولوازم يعني العرائس. شوف هذا الفرع الاول محل تاع العلمه، راهو en face الايمن شوب ولا en face فالنتينو باك، وراهو في الطريق تاع مسجد فاطمة ميلينا جروب مسجد فاطمة، تكملوا طول قبل الفينا تلقاوه، راهو في نفس ال quartier. هذه الواجهة تاع المحل تاع سطيف ماشي تاع العلمه. شوفوا يتخلطت. شوفوا انا جبت لكم اليوم ثلاث فروع تاع العلمه وتاع سطيف وتاع قسنطينه. تاع العلمه هاني قلت لكم هو المسجد فاطمة، تاع سطيف راهو في باب بسكره زقاق تماره، وتاع قسنطينه راهو في الطريق الجديدة 40 شريف. شوفوا مدايرين عروض كبيرة في الفروع في ثلاثة. الزدور تاع les perles الاصليين كامل اللي كان مليون رجع 700، اللي كان 1200 رجع 800، سما تخفيضات كبيرة وتخفيضات كبيرة على les pièces. كانوا ديروا لكم العام اللي فات تخفيضات عليها وكان اقبال كبير خاصة من الخياطات. les pièces هذو اللي يجيو زوج ولا ثلاثة ب 100 120، دوكا راهم رجعوا غير ب 30 ب 40. دوك نحاول نعطيكم كل حاجة وسعرها لانه كاتبين كلش، دوك نحاول نزومي لكم الاسعار. اكيد ارقام الهواتف وصفحاتهم راح نخليها لكم في صندوق الوصف. اي معلومات اي استفسار تقدروا تراسلوهم. الفروع في ثلاثة تلقاو عندهم السلع. هذا الفرع تاع قسنطينه قلت لكم راهو في الطريق جديدة 40 شريف، اكيد تاع قسنطينه معرفوا العنوان يعني. هذه واجهه المحل من برا في قسنطينه. شوفوا الصور والفيديوهات شوية ال qualité رديئة لانه مانيش انا اللي صورتها، الفيديوهات هذه سما بعثوها لي تاع الولايات المجاورة، انا ما قدرتش نتنقل من العلمه قسنطينه لسطيف، سما شوية ال qualité هذا هو مشوي ناقصين. المهم لا علينا، انا حبيتكم فقط تعرفوا العناوين تاع سطيف وتاع قسنطينه. هذه الواجهة تاع محل قسنطينه. شوفوا الفروع في ثلاثة عندهم نفس السلع، كاين اختلاف شوية بصح تقريبا نفس العروض نفس السلع، نفس ال solde نفس البرومو يعني في الفروع كامل. ارقام الهاتف راح نخلي لكم في صندوق الوصف، اللي يحب يشري عليهم جملة ولا يحب يعاود سوق ولا ذاك يتواصل معاهم ودبر راسكم يعني بيناتكم. même détail راهم يبيعوا. العرض ايضا مليح بزاف الخياطات اللي تعرف خياطات تبارطاجي لها la vidéo، خصوصا اللي يبيعوا كيما نقولوا الروبه ولا الجبة كلشي واجد. سما ال pièces هذو يركبوا فقط، سما تشري غير الكتان مثلا قطيفة فقط تركبي لها ال pièces هذو تعود روبه مفينيه متحوفه وباهيه وخلاص. شوفوا التخفيضات ها هذو les pièces اللي chargées اللي محرجين واجدين، اللي كانوا ب 220 ولاو ب 120، اللي كانوا ب 250 ولاو ب 150، سما هبطوا لهم الارض يعني. وهذو تلقاهم صدر وظهر وكاين اللي فيهم ذرعين، كل موديل وسعره يعني. هذو اللي فيهم les perles واللي يجيو ماهمش محرجين سعرهم اقل. دوك نشوفوهم في الفرع تاع العلمه. شوفوا عندهم les choix بزاف، les modèles راهم كاينين، الوان كاينين، وكل رسمه وشكلها على حساب الموديل اللي في راسك. يعني تقدري تشري الرسمة قبل وتروحي تنسقيها اللي تعجبك وتروحي تشري لها اللون تاع الكتان اللي والمها وتخيطيها طول. شوفوا حنا الاسعار ما تبانش مليحة، لكن في فرع تاع العلمه راح نحاول نزوم لكم الاوراق باش تبان لكم اسعار مليحة. عندهم كل مستلزمات الخياطة ماشي غير les pièces هذو والزدور تاع الحرج، زدور فارغين تحبي تشري زدر وتحبي تشري عليهم الحرج وتحرجي وحدك، كل ما يخص مستلزمات الخياطة يعني راهي متوفرين. نعجبوني زدور تاع البلوزة يعني الوهراني les vrais يعني داروا لهم promotion مليحة، كاين نقصوا لهم 500 400 سما هبطوهم صح يعني. هذا الفرع تاع العلمه. شوفوا القطعة الموديل اللي كانت البياسه ب 100 وكاين اللي فيها ظهر وزدر ودرعين، كل موديل واش فيها رجعت ب 30 40، وكي تشري ثلاثة تسلكي 100. سما داروا لكم يعني عروض مليحة وما كنتش مضطرين تسقسيو على كل عرض. كي تدخلوا المحل سوا تاع العلمه سوا تاع سطيف سوا تاع قسنطينه رايحين تلقاو في كل motif الورقة من فوق تاع الشرح كيما راكم تشوفوا. هذه كانت ب 100 رجعت القطعة ب 50، وكي تشري زوج تسلكي 120. كل صف والعرض كيفاش رجع. ها هما هذيك كانوا ب160 الرشمات كاملين، تسمى تحطيهم طول مباشرة فوق الكتان برك، يعني الخياطات ما على بالهم وباهيين الموديلات هذو في لبستهم. هذه كانت ب240 رجعت ب130. هذو اللي تلقاو اسعارهم فوق 100 عرفوا بلي راهم محرجين، واللي تلقاوهم هابطين تسمى بلا حرج رشمه فقط. شوفوا هذو الوردات واش باهيين محرجين في روبه هكا سواري، ولا تحبوا تخيطوا peignoir ولا عفسه للعرس ولا هذاك، تركبوا فقط ال pièce هذا. ومن اللوازم هم يتباعوا بالمتر عادي، سوا الحرج سوا ال galon سوا تاع القبايلي سوا الصباري، كاين كل شيء. وعندهم راكم في الفرع تاع العلمة ديروا spécial les salons marocains هكذا، الكنابيات، الفريش. هذا راهو في الفرع بالعلا. اللي تحب تكوموندي الكنابيات هذو ولا القعدة هذه، تحب الواحد تحب كما نقولوا قعدة complète، تحبي بالميده كيما تحبوا، يعني هذو راهم sur commande اللون اللي تحبوا. و même الفريش شوفوا كان ب 1350، هذا قاعدة كاملة رجعت ب 950. مدايرين لكم تخفيضات على الفريش على الكنابيات على القعدات، تسمى مدايرين تخفيضات نهاية السنة، رايحين تلقاو عندهم كل خير. يعني شوفوا الفريش اي موديل حابينه متوفر عندهم، اي قاعدة، يعني عندهم حوايج بزاف بزاف ماهيش محطوطة، يعني تخدموا sur commande، تخيري اي لون حابة ينعت لك ثم ال qualité القماش ويجبد لك كل الالوان اللي فيه وانتي تخيري. كاين ثاني الريدوات هكذا، شوفوا كيفاش بجاو باهيين مع القعدة، ال bleu في ال doré ازرق الملكي، كانت ب 1300 القعدة هذه ولات ب 950. راكم تلقاهم كاتبين السعر القديم والسعر الجديد. شوفوا هذو اللي chargés بزاف كانوا 2 ملايين رجعوا ب 1600. هادو تاع القطع هنا نيزوميت لكم شوية الارقام، كانت ب100 رجعت دوك القطعة ب35، وكي تشري 3 تسلكي 100 في الثلاث صفوف هادو الاولين، وتدي قطعه من مجانية من موديل اخر شكل الورده. المهم عندهم عروض بزاف، يعني باش نشرح لكم هكذا ولا ما حنتفاهمون يعني بالتفصيل، بصح كي توجهوا للمحل رايحين يشرحوا لكم كل شيء، تلقاو ثم البنات الرجال رايحين يشرحوا لكم كل تفاصيل البيع. اكيد صفحتهم وارقام اللي تفرحان خليكم في صندوق الوصف، اللي تحب تستفسر ولا تحب تسال اي سؤال تتصل بهم. هو عرض يعني راهو خاص بنهاية السنة فقط، سما سارعوا، العرض هذا راهو يبدا من اليوم. شوفوا الموديل هذا كان ب75 رجع ب20,000، شوفوا قد ما هبطوا. وكي تشري 3 قطع تسلكي غير 50,000 من الموديل تاع الورده هذا. وهذا كان ب100 رجع ب60، وكي تشري 3 قطع تسلكي 150. تسمى كل ما تشري اكثر كل ما تكون العرض اقل. يعني هذا كان ب160 complet هكذا رجع ب80، وكي تشري زوج ب140. شوفوا واش باهي هذا، و complet فيه ذرعين الظهر والصدر جاي كامل يعني. شوفوا الموديل هذا الثاني، كانت القطعة هكذا كاملة ب160 رجعت ب70. هذو الزدور تاع البلوزة يعني الثقال الحر، يعني بالحرج الحر، كانت ب1300 رجعوا كامل الصف الاول هذا ب600 فقط، تسمى تحت نصف السعر، اكثر من 50% التخفيضات. هذو كانوا ب800 رجعوا ب500. زدر هذا جاي style هكذا فراشه بابيون معمر واجد، تشري سما الكتان تاع البلوزة برك وتركبيه مباشرة. اللي كانوا ب1100 رجعوا ب800، هذا كان ب1,000,000 رجع ب800، هذو كانوا ب900 ولاو ب600، كل شيء مكتوب يعني. وهذو تاع 1,000,000 قلت لكم رجعوا 800، هذو كانوا 1,300,000 رجعوا 800. هذو واجدين، واللي تحب تحرج وحدها ام يبيعوا الحرج ويبيعوا صدر ولا اي رشمه حبتها فارغة وحرجي وحدك. واللي تحب تشريها طول واجدة وتزيد كتين تركبيهم برك على بعضهم وخلاص، تديو لاي خياطة تركب لكم وخلاص. تخرجوا بلوزة وهراني بالطبع، بلوزة peignoir، كل واحدة واش حابة تخيطه. هذو رجعوا غير ب300، وكاين اللي من تحت ب700. حاجة مليحة انهم كاتبين الاسعار على اي حاجة. هذو رجعوا ب600. واكيد هذو زدر، راهو زدر وظهر سما complet يعني. كاين même لي مع ال pièces تاع ذرعين، وكاين موديلات ما معاهمش، على حساب يعني. المهم رقم الهاتف راح يكون في صندوق الوصف، اي استفسار تقدروا تواصلوا معاهم. العرض هذا راهو يبدا.